عم بتبيع المصارف اللبنانية فروعاتها برات لبنان، وعم تحصل من هالصفقات على ملايين الدولارات. المفروض يكون هيدا خبر سعيد بالنسبة للمودعين، لأنه قيمة صفقات البيع بتزيد الكاش بإيد المصارف، وبتزيد فرص تحصيل الودايع يلي طارت، أو على الأقل جزء منها. بس مش هيدا اللي عم بيصير، وعم بيتحول بيع فروع المصارف برا للعبة جديدة حتى تتهرب المصارف من التزاماتها تجاه المودعين. خلونا نتذكر إنه نحن بلبنان، وعم نحكي عن مصارف اشتركت مع المصرف المركزي بتضييع أموال المودعين. بيكفي نرجع لأول 2019، قبل ما يصير الانهيار الكبير بالقطاع المصرفي. كانت المصارف تملك موجودات خارجية، يعني موجودات بالعملة الصعبة، بحدود 25.2 مليار دولار. اليوم ما ضل من كل هالموجودات أكثر من 13.51 مليار دولار، وما بنعرف وين راح الباقي. حتى الانهيار الاقتصادي ما غير سلوك القطاع المصرفي، وبين تشرين الأول 2019 وتشرين الأول 2020 طير مصرف لبنان حوالي 11.52 مليار دولار، بس 4.66 مليار منهم راحت على الدعم، والباقي دولارات مودعين راحت على مطرح مجهول. هو على الأرجح تمويل تحويلات كبار النافذين لبرات البلد. إذا هيك تصرف القطاع المصرفي مع الأموال الموجودة بين إيديه، ما رح يعمل العكس بأموال عم يحصل عليها من بيع موجودات كان بيملكها برات البلد، خصوصاً أنه مصرف لبنان مسهل اللعبة على المصارف. بلشت كل قصة بيع الفروعة ب 27 آب الماضي، وقت أصدر رياض سلامة تعميم بيجبر كل مصرف إنه يودع كمية من السيولة بتساوي 3% من إجمالي الودائع الموجودة عنده بالعملة الأجنبية. المصارف طبعا للقانون عليها أنه تلتزم بذلك، وهي بتلاقي الطرق المناسبة لها الأمر. بس التعميم ما نص على أي شروط لكيفية استعمال هالسيولة، وما عطى أي ضمانات للمودعين. بالعكس طلب إنه السيولة تنحط بحسابات المصارف برات لبنان، وين ما في قدرة لتنضبط أو تتراقب. فالأرقام تكشف خروج 5.7 مليار دولار من الودائع من المصارف اللبنانية خلال كانون الثاني وشباط من هذه السنة. ولتزيد حرية المصارف بالتصرف بهالسيولة، استعجل حاكم مصرف لبنان على التعميم قبل ما يمرق قانون الكابيتال كنترول، وساعدوا على تأخير القانون رئيس المجلس النيابي ولوبي المصارف بالمجلس يلي بعدهم بيجرجروا فيه من نيسان الماضي. وبغياب الكابيتال كنترول ما في شي بيضمن ما تطير الأموال الناتجة عن بيع فروع المصارف مثل ما طارت الأموال يلي قبلها. بيندرج تعميم سلامة ضمن خطته لإعادة رسملة المصارف، يلي بتتطلب كمان إنه تزيد المصارف مساهمات أصحابها بنسبة 20%. بدل ما تصير العملية عبر ضخ أصحاب المصارف السيولة اللازمة ليزيدوا مساهماتهم، قررت المصارف تزيد المساهمات من خلال ألعاب سمح لهم فيها مصرف لبنان، مثل إعادة تخمين عقاراتها وزيادة قيمتها على الورق، وإعادة تخمين العقارات يلي حطت إيد عليها من القروض المتعسرة، أو نقل عقارات لاسم المصرف. وهيك تحولت هالعملية لنفخ رساميل على الورق، بلا ما تزيد أي سيولة فعلية تساعد المودعين على الحصول على أموالهم. بعد المصارف وحاكم مصرف لبنان عم بيتصرفوا بحرية كاملة للتهرب من التزاماتهم، وبغياب خطة لتوزيع الخسائر بشكل بيضمن حقوق المودع، رح تضل المصارف تهندس الأزمة لمصلحتها هي.